أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل إن في خلق السماوات والأرض واختلاف واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بسم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم بسم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. माशाअल्लाह जनाब कारी मुजम्मिल इम्तियाज तबस्सुम से बहुत ही